نهار 26 في رمضان، وعواشر لكم مبروكه. وبما انني انا جبليه فضروري 26 في رمضان ما نقيو التريد، الرفيسه بالتريد. يلا اجيو نصايبوا التريد والرفيسه مع بعضياتنا. وعكم اخوتي مصور تروتي واي مصور لمبروان. لا ما مقطعش الله يعطيك الصحه. هانتوما اخوتي يما هي اللي عجنت، طلع لي عجين واعر مطروح ومدلوك. بالنسبه للعجينه اخوتي فيها الملح والماء صافي، الملح والماء. هذا اخوتي التريد اللي معروفين به جباله، وضروري ما نقيوه نهار 26 في رمضان ونهار المولد النبوي وفاش يما نحوج راس العام وفي راس العام.